السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة أسماء ديليس. نتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم وصفة ديال فطيرة التفاح اللي كتجي غاية في الروعة، والمذاق ديالها أيضا كيجي لذيذ بزاف. نتمنى أنها تنال إعجابكم. إذن على بركة الله. بالنسبة للمقادير فإحنا كنحتاجو أول حاجة العجينة 400 غرام ديال الدقيق الأبيض ما يعادل 3 كؤوس. كنحتاجو 100 غرام ديال السكر سنيدة، 100 غرام ديال الزبده قطع صغيره، عندنا بيضه واحده، معلقه صغيره ديال الخميره فوريه، قبصه ديال الملح، ربع كاس ديال الماء دافي، ونصف كاس ديال الحليب. اذا على بركه الله غادي ندوزو للطريقه. اذا فهنا اول حاجه غادي ناخذ اناء، غادي نوضع فيه خميره فوريه، غادي نضيف لها معلقه واحده ديال السكر، وغادي نضيف لها نصف كاس الماء دافي، وغادي نخلطهم مزيان، وغادي نخلي حتى يتجانسوا. من بعد غادي نوضعهم جانبا حتى تختمر مده تقريبا 5 دقائق. غادي نخليها تخمر مده ديال 5 دقائق. اذا هنا بعد ما تفاعلت لينا الخميره فاحنا نبداو نضيفوا باقي المكونات. فانا غادي نضيف بيضه، الباقي ديال السكر سنيده، غادي نضيف قبصه ديال الملح، وغادي نضيف الحليب هكا، وغادي نخلط هاد المكونات، غادي نخدمهم جيدا، غادي نخلطهم مع بعضياتهم حتى يتجانسوا بهذا الشكل. فبعد ما خلطنا المكونات جيدا نوضعوا جانبا. غادي ناخذ الدقيق وغادي نخدمو مع الزبده، 100 غرام ديال الزبده. غادي نخدم الدقيق مع الزبده مزيان حتى يتجانس بهذه الطريقه. فوالا هنا غادي نخدمهم جيدا. من بعد غادي نبدا نضيف هاد الخليط ديال الدقيق مع الزبده على الخليط الاول. فهي كما كتلاحظوا الزبده دغيا تجانست لينا مع الدقيق هكا. غادي ناخذوا الخليط اللي خلطنا هنايا وغادي نبداو نضيفوا ليه الدقيق، وحنا كنجمعوا كنخلطوا بهذا الشكل حتى كتجمع لينا الخليط جيدا. كنخدموه جيدا حتى كيتجمع ونحصلوا على عجين اللي تكون متجانسه. كنستمروا بهذه الطريقه حتى كنجمعوا الخليط ديالنا كامل مع الدقيق. اذا فهنا بعد ما جمعنا الخليط ديالنا فانا كنحصل على عجين اللي كتكون رطبه ومتجانسه كما كتلاحظوا على هذا الشكل. فكنوضعها في بلاستيك غذائي وكنوضعها جانبا ونمروا باش نحضروا الحشوه ديالنا. فبالنسبه للحشوه ديالنا فاحنا كنحتاجوا 4 الحبات ديال التفاح تكون مقطعه الى قطع صغيره، عندنا 80 غرام ديال الزبده، 50 غرام ديال الزبيب، 40 غرام ديال سكر سنيده، ساشي وحده ديال فاني، ومعلقه صغيره من القرفه. دابا غادي نمروا لطريقه التحضير. فبالنسبه للطريقه فاول حاجه كناخذ كاسرول كنوضع فيها الزبده، قطع ديال الزبده،
هكا. وكنوضع تفاح، قطع ديال التفاح، وكنخرجهم مع بعضياتهم حتى تجانس الزبده مع التفاح وكنخليوهم على نار مهيله مده ديال 5 دقائق مع التحريك مره حتى تذوب لينا هذيك الزبده مع التفاح على نار مهيله. فهنا بعد ما دابت لينا الزبده وتجانسات مع التفاح فغنبدا نضيف باقي المكونات. غادي نضيف السكر سنيده، غادي نضيف ليها ساشي وحده ديال فاني، وغادي ندير معلقه صغيره ديال القرفه، وغادي نحرك الكل جيدا حتى يتجانسوا بالطريقه، وكنخلي الكل على نار مهيله حتى يتجانس لينا ديك السكر مع القرفه مع فاني والتفاح، يشرب لينا هذاك السكر كامل مع القرفه ويولي على شكل كراميليزي. غادي يتكراميليزا لينا هذاك السكر مع التفاح. فوالا صافي. فحنا كنخليوه على نار مهيله مده تقريبا ديال 5 دقائق حتى كيولي لينا التفاح كراميليزي. فهنا بعد ما ولا عندنا الخليط ديال التفاح مع السكر على شكل كراميليزي، فغادي نضيف ليه، حنا كنزيلوه من فوق النار وغادي نضيف ليه الزبيب بهذا الشكل وكنخلطو مزيان مع الزبيب. فوالا وكنوضعو فواحد الاناء ونخليه جانبا حتى كيبرد. كما قلت لكم ضفنا ليه من بعد ما ولا كراميليزي ضفنا ليه الزبيب، فانا وضعته في اناء وغنوضعه جانبا حتى كيبرد وغنمشيو نوجدوا العجين ديالنا نسرحوها. فهنا كما قلنا غادي ناخذوا العجين ديالنا وغادي نسرحوها جيدا بهذه الطريقه، ناخذوا مدلك وغادي نسرحوا العجين ديالنا مزيان حتى كنحصلوا على عجين اللي كيكون نسرحوا العجين اللي كنحصلوا على عجين رقيقه وتكون مربعه. اذا بعد ما سرحنا العجين ديالنا جيدا فكناخذ الحشوه ديالي بعد ما بردات وكنوضعها في الوسط بهذا الشكل. هكذا كنوضعها في الوسط هكا على هذا الشكل. من بعد غادي ناخذ هاد الجوانب ديالي هنا، كناخذ هاد الجانب الاول كنوضعه على الثاني بهذا الشكل هكا. كناخذ هكا وكنقاد الجوانب والعجينه ديالي بهذا الشكل، وكناخذ نفس الشيء الجانب الثاني وكنوضعه على الاخر بهذا الشكل هذا. صافي. وكنضغط على الجوانب ديالي من هنا، نضغط على الجوانب ديال العجين بهذا الشكل مزيان هكا.
من بعد غادي يمكن لكم بحال هكا هاد العجينه اللي شات عندكم من هنايا، فكنقطعوها بهذا الشكل صافي. وكنجيبوا صفيحه ديال الفرن وكنوضعوا فيها العجين ديالنا. فهنا كنوضعوها كما قلت لكم في الصفيحه ديال الفرن، كنخليو الجهه التحتانيه يعني الجهه اللي درنا على الجوانب ديالها طوينا على الجوانب ديالها، فكنديروها هي اللي من التحت والفوق كنخليوها على هذا الشكل. كناخذوا سكين اللي يكون حاد ونحاولوا اننا نفلحوها بهذه الطريقه من شرائح طويله بهذا الشكل. فوالا هكا صافي. من بعد غادي ناخذوا البيض غادي ندهنوها بالبيض بهذا الشكل. من بعد غادي نرشوها بقليل من اللوز اللي يكون مهلمش اولا يفيلي على حسب الذوق صافي. وكندخلوها الفرن اللي يكون مسخن على درجه حراره 200 درجه لمده ديال 20 حتى ل 25 دقيقه حتى تحمر ويولي اللون ديالها على شكل ذهبي. ونخرجوها ونقدموها. غادي ندير دابا اللوز افيلي اولا اللوز هاشي على حساب متوفر عندكم هكا. صافي. ندخلها كما قلت لكم الفرن على درجه حراره 200 درجه مده 20 حتى 25 دقيقه حتى تحمر ويصبح اللون ديالها ذهبي. من بعد نتلاقاو مع الشكل النهائي. اذا فهنا بعد ما خرجناها من الفرن فكنخليها حتى تبرد ثم نرشها بقليل من السكر كلاصي ونقدموها، فهي كتجي لذيذه ومعلكه من الداخل وايضا مقرمشه من الخارج. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تنال اعجابكم وتجربوها وتخليو لي تعليقاتكم. ما تنساوش ايضا تدعمونا بالاشتراك في القناه لتقديم المزيد من الوصفات ان شاء الله. وشكرا لكم على المشاهده.